أقول لأ على الحاجات اللي أنا مش هاحمّل فيها نَفْسي فوق طاقتها، بقيت أقول لأ على الحاجات اللي أنا مش قادر أشيل فيها، على الحاجات اللي كسرت نفسيتي، على الحاجات اللي ضايقتني، على الحاجات اللي وقّفتني عن تحقيق أحلامي، عن الحاجات اللي بقيت فيها باحقق مصالح الناس وباحل مشاكل الناس، وحالك أنت اللي عطلان ومصالحك أنت اللي واقفة. لأ لمّا يبقى الناس مشيّلاك همومها وبتقول لك شيل يا باشا، حاضر، لأ اوعى تقول حاضر، ساعتها لأ عشان نفسيتك، عشان نفسك، عشان حياتك يا باشا، عشان مستقبلك، عشان عيشتك. وفهمت بعديها إن لأ مش قلة ذوق ولا قلة احترام، ده لأ دي زي التطعيم اللي انت بتاخده عشان تبعد عن الوش والقرف بتاع الناس اللي مش حاسة بهمومك وعايزة تشيلك همها. لأ دي عاملة زي التطعيم اللي انت هتدي بيه للناس احترام بدل ما هم يشفطوا دمك ويمصوا دمك. قول لأ يا صاحبي لما تبقى مش عارف تكمل حياتك ومش عارف تعيش. قول لأ يا صاحبي لما تلاقي الناس بتشيلك همومها. قول لأ يا صاحبي لما تلاقي نفسك بتشيل تلاجة مش تلاجتك ومطلعها الدور العاشر. قول لأ يا صاحبي لما تلاقي الناس عندها لا مبالاة رهيبة وبتحط عليك أكتر. قول لأ يا صاحبي لما الناس عرفوا إن أنت بقيت الشخص الحنين اللي هيستحمل كل حاجة. قول لهم ساعتها لأ. قول لأ يا صاحبي عشان تحافظ على أمنك وسلامك النفسي، ما تتكسرش وتبقى في الآخر هش، وفي الآخر هما يقولك أنت مين؟ ما نعرفكش. كلامي مش معناه إننا ما نساعدش بعض عشان الناس اللي بتفهم غلط، ولأ مش معناها نقص احترام ولا قلة أدب، لأ معناها إن أنت اشتريت نفسك وبتعزز نفسك وبتقول للناس ده بني آدم مش روبوت، ده راجل بيفهم مش راجل متخلف، ده راجل عاقل مش مجنون ولا خروف أي حد بيشده مكان ما هو عايز. سلام.